دونك اش غادي نديرو؟ هذا اوبجي باش نكونو اوبجي نسيرو منو غادي نسيتيو منو دي بارامتر. نسيتيو باغ اكزومبل توجور مثلا نسيتيو ايميل مثلا ايميل نسمي مثلا samad.halal@gmail.com. بارفي. اش غادي ندير؟ غادي نعاود افيشي الايميل سيس اوت. حنا لوبجيكتيف تاعنا شنو هو باش نعرفوا ان هاد لوبجي راه انستونسي. هذا هو لوبجيكتيف. بغينا نعرفوا ان واش لا ميثود get new instance ريتورنات لينا لوبجي غيالمون ولا لا. ثم غادي ندير ايميل دو بوين بي ref بوين get email get mail بلا او. بارفي. دونك غادي نيكزيكوتيو الكود comme d'habitude pour séparer sysout كاين الطاب الاولانيه لا بارتي الاولانيه اللي هي simple instantiation simple. l'étape الثانيه instantiation via réflexion او لا dynamique. يعني alors donc غادي ندير source ثم غادي ندير run as application. الوغ كيف ما كتلاحظوا افيش لينا الايميل تاعنا سكيفي ان هاد نيو انستانس هاد لوبجي الي ديفيرون دو نول وفيه لوبجي تاعنا وسيتينا لي لا فالور افيشينا. اذا هذا فيما يتعلق بالنسبه للانستانسياسيون تاع اللوبجي. دونك هذه الطريقه باش نانستانسيو اوبجي في جافا ريفليكشن. دابا هاد لو كود هذا ممكن نديروه في بوكل ويتعاود بليزيور فوا ويتانستانسي عندي لوبجي بزاف د المرات. وكيف ما قلت ان هاد لا كلاس اولا هاد البروفيسور هاد لوبجي ممكن يجيو من باز دو دوني واخا ما نكونش عارفو كاع ونخدم به. وجينيرالمون في هاد لوكا فاش كنكون مثلا بغيت ما عرفتش انا لي تيب لوبجي كنخدم في عوض ما نسيتي لي تيب لا كلاس كندير انترفاس. دونك هادي غادي نحاول نشوفوها في لي ديزاين باترن ان شاء الله تعالى. دونك هادي طريقه اخرى يعني كان انستانسيو بلا بارامتر كان انستانسيو اوبجي اون يوتيليزون لو كونستركتور باغ ديفو. دابا حنا مشينا حيدنا الكونستركتور باغ ديفو غادي يوقع لنا هنا واحد المشكل دابا الطريقه الثانيه شنو هي ديناميك 1. دابا هادي قلنا ديناميك 1 غادي نديرو اون اوتر فاسون ديال حتى هي ديناميك ولكن انطلاقا من كونستركتور اخر انطلاقا من كونستركتور ماشي لو كونستركتور باغ ديفو. دابا هنا غتبان لنا ليتيليتي نتاع داكشي اللي كنا كنشوفو في الدروس اللي فات سيرتو الدرس تاع الكونستركتور. دونك اش غادي ندير؟ انا غادي نحصل على الكونستركتور باش نستغل الكود اللي كنا كتبنا في الدرس اللي فات تاع لي كونستركتور. غادي نمشي باغ اكزومبل نختار اي كونستركتور من هاد لي زوبجي كاملين هنا. ناخذ مثلا هاد الكونستركتور نيت اولا ناخذ هاد الكونستركتور نيت. اوكي ناخذ هذا اللي فيه بليزيور بارامتر. دونك دابا غادي نسميناه كونست. دونك حنا هاد الطريقات غادي نخليو الطريقات باش نيفيتيو ما ندخلوش في التفاصيل تاع ما نجيروش لي زيكسيبسيون. حنا دابا في لافاز تاع التيست باش ما نصدعوش راسنا مع الفورماتيو الكود هنا مزيان. دونك دابا كاين هنا لا بارتي الاولانيه هي لا بارتي الثانيه هي لا بارتي الثالثه هي. دونك